بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أخواتي حبيباتي، إن شاء الله يلقاكم الفيديو تاعي في أحسن حال وفي أيام سعيدة إن شاء الله. وإن شاء الله يدخل علينا هذا العام بالصحة والهنا، وإن شاء الله وتبقي تستر إن شاء الله، وعام سعيد إن شاء الله على كل الأحباب. وتفضلوا معايا الفيديو تاعي آخر أيامي في 2025، فرجة ممتعة، وما تنسونيش من like و j'aime و commentaire، وسنة سعيدة عليكم إن شاء الله. دخول عام الجديد 2026 إن شاء الله على كل الأحباب تاوعي، ونرحبوا باللي دخلوا لينا جدد إن شاء الله. البيت والهنا والسعادة، وربي يلقاكم الفيديو تاعي في أحسن حال. وهذه هي أيامنا، آخر أيام الواحد يخرج يشوف يحوس. يعني أنا لهنا رحت شريت مشترياتي لشهر رمضان، لقيت الحوايج هذو صورتهم، يعني تشوفوهم برك وتتمتعوا، تشوف العين يطلق السبال يتمتع الواحد، وفرجة ممتعة. وما تنسونيش j'aime و like، وسنة سعيدة، وكل عام وانتم بألف خير إن شاء الله على كل الأمة العربية والمسلمة إن شاء الله. ولهنا اخواتي نهضر parce que الموسيقى ونخاف يعني يديروا حقوق الطبع والنشر. لهنا هذه هي les garnitures، حوايج تاع المنزل، يعني واش تحب المرأة. يعني لهنا رحنا في la foire فوي، هذا بلاصة يعني فيها كل حوايج تاع المنزل. d'ailleurs شريت منها حوايج، بصح راني قلت لكم يعني نعتهم دوكا، نعتكم ان شاء الله في مشترياتي تاع رمضان. راني ندس ونحط وان شاء الله وتشوفوا معايا يعني حوايج يهبلوا ان شاء الله، وفرجه ممتعة. وما تنسونيش من ال j'aime وال like وال commentaire، وربي يلقاكم الفيديو تاعي في احسن حال. هذه اللي تاع les toilettes صح. تاع السيليكون. شنو يدير لك boutique يعني؟ مزيان شريتي قطعه يعني. شنو شريت قطعه؟ من هاد الحوايج هادو. هذا عندي الحوايج هذوك ما نحتاج، كي نشوف ما نحتاج. صح هذه تذوب الشيكولا صح؟ كيفاه؟ كي تذوب تبغى تذوب الشيكولا تذوب فيها الشيكولا. هي خليني نديها، هذه مليحة. هذيك تحطيها غاسل يعني صغيرة ولا كبيرة؟ مليحة مليحة. C'est la plus grande. هادو ما فيهمش. ما فيهمش هذوك. لا ما فيهاش بلاستيك. تكسرت لي كونها كيما هذه. هذه تكسرت طاحت لي ما فهمتش بلق. شريتهم انا من شحال انا ما عمرهم شحال. ولهنا اخواتي نعود لكم لهنا les services تاع الطباسه، يعني des services يهبلوا يعني. بصح ما نعرف لاه انا ما يعجبونيش des services تاع البلاد. والله عندي انا les services هذو، بصح نشتي تاع البلاد، والله نشتيهم. ها انواع les services. درت لكم الصوت تاعي parce que نحيت، كانت موسيقى موسيقى، يعني اليوتيوب ما يقبلهاش موسيقى اللي مش من اليوتيوب. هذا ثاني les chopes ثاني يهبلوا، نموت انا على les chopes. انا نشوف les chopes وانا قلبي يعود يغلي يعني. قولوا لي راكم كل كيفي، والله انا برك لي نموت على les chopes. وهذا حوايج les bois، منا حوايج كاين في كلش، يعني ما تشتهي العين. ان شاء الله فرجه ممتعه، تفرجوا معنا ساعة ساعة نوديكم، وباكي ما تملوش من السكوت تاع الفيديو.